السلام عليكم. كيف كنا تكلمنا من قبل على السيمفوني 5، وتكلمنا على كيفاش نانستاليو الوامب ولا كزامب، كيفاش نديرو الكومبوزر، كيفاش نانستاليو السيمفوني، كيفاش نخدمو بالبي اش بي 7، الكونفيغوراسيون بي اش بي بوان اني. بارطاجيت معكم شي روابط اللي يقدروا يساعدوكم في هذا الشيء. بالنسبه من بعد هضرنا على الام في سي، هضرنا على تويك. واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد البارتي مهمه بزاف في السيمفوني. من اي سيمفوني واي فريم ورك لابد خص يكون فيه لابارتي روتين. لابارتي روتين شنو كتعني؟ مثلا انا عندي واحد الموقع، مثلا نفترضوا هو هذا سيمفوني. اي حاجه مهم بغيتو تقلبوا عليها في الدوكيومونطاسيون انيسيها برينسيبال، كدير روتين سيمفوني اولا تويك سيمفوني. راه كيديك ديما للسيت اوفيسيال. من كتكليكي كيعطيك هنا الفيرسيون اللي باغي تبحث عليها، واش فيرسيون 5 واش 4 واش 3. وهادو ما نتايند، يعني هادو باقيين. بحال قلتي الكومونيتي باقا كديفلوبي فيهم، وباقا السيكوريتي باقي الديفلوبمون. هادو ما بقاش المانتونونس، يعني السيكوريتي ما بقاتش. تراشي ما كاينش ديفلوبمون، ما كاينش بحال ني با ريكوموندي و ني با سويتابل دو ترافايي افيك هاد لي هاد لي فيرسيون ديال سيمفوني. مي ولكن ملي كتختار مثلا 2.7 كيقول لك كيفاش كنجيريو الراوتين في 3.1. وهاد لي بوين هما سو دومين. مثلا فيرسيون ديال سيمفوني كاين 2، كاين 1، كاين 3، كاين 4، كاين 5. وفيما كيديفلوبيو واحد البرونش في هذاك الفيرسيون كيزيدوها بوين. مثلا 3.0 هي الفيرسيون الاولى، 3.1 هي قلتي البرونش الاولى في البرونش الثانيه في الفيرسيون الثالثه، البرونش الثالثه في الفيرسيون الثالثه. حس هو كيبدا بزيرو، كيبداش بالان. هذا مهم جينيرالمون. وهنا كيعطيك لي زانفورماسيون اللي غادي يهضر عليهم كاملين. بحال هنايا بحال السومير ديال مثلا هاد الروتين. وهنا كندخلو لو رول ديال الروتين كيف قلت لكم. هو مثلا هاد السيت هذا سيمفوني، كنجيو من بعد كاينه دوغ كورنت روتين بوان اتش تي ام ال. دابا هاد لي بارتي هادو كيديروا بالروتين، يعني كتقول ليه من تلقى الكلمه دوغ وراها كورنت وراها مثلا واحد روتين بوان اتش تي ام ال، ولا هذه كتكون ديناميك، يعني مره تقدر تكون روتين بوان اتش تي ام ال، مره تكون تويك بوان اتش تي ام ال، مره دوكترين بوان اتش تي ام ال، كتبدل. هاد ثلاثه لي بارتي، يعني انا من نقول ليه من نكليكي على هاد الشيء افيشي لي هاد لاباج هادي. هاد يعني هذا هو الروت، بحال الطريق تقول لي الا بانت لك هادي دير هادي. هذا هو الدور ديالها. من تشوف هاد الليان اكزيكوتي ليا هاد لي زانفورماسيون. داكور. هذا هو الروتين جينيرالمون. والروتين من كنكليكي هنا كيمشي يعيط على ياس، كيعيط على الكونترولور. لان الكونترولور كيف قلت هو الشيف دوركستر، هو اللي كيعيط على لي فيو، وهو في نفس الوقت اللي كيعيط على البارتي بازطوني. هو اللي كيقول البارتي ميتي، يعني البارتي اللي فيها لي زونتيتي، ديري لي جيبي لي هاد الروكيت، ولا اكزيكوتي لي هاد التريتمون، ولا يعني هو اللي كيخدم التويق، هو اللي كيخدم لي زونتيتي ولي سيرفيس. واللي كيعيط على الكونترولور هو الراوتين. الراوتين جينيرالمون كاينين 3 تيب. كاين اكس ام ال، وكاين ايغريك ام ال او اليامل، وكاين بي اش بي. والبي اش بي جينيرالمون بي اش بي والاكس ام ال ما كيتستعملوش. واللي دابا ريكوموندي واللي مزيان هو اليامل، سيكون الاكستنسيون ديالو بوان ايغريك ام ال، اولا لي زانوتاسيون. قال لك all format provide the same features and performance، يعني كاملين عندهم نفس التأثير. وانت هما مثلا كيريكومونديو لي زانوتاسيون because it's convenient to put the root and control in the same place. ديك لان هنا كتلقى فما كتلقى شي كونترولور كتلقى الروت ديالو فوق منه، يعني معاه في نفس لومبلاسمون. وانايا الصراحه واخا راه السيمفوني هما اللي كيعرفوا، انا كنفضل اليامل. لان كنفضل ان السيباراسيون تكون بارتي كنترولور بوحدها، والبارتي راوتين بوحدها، البارتي تويك بوحدها.
لا سيبيراسيون دي تاش. وقبل من هذه راه كيشرح لك هنا مثلا من كنكليكي على شنو الدور ديال الروت، وانها هي الريكويست، وانني مثلا الا كليكيت مثلا على هاد لومبلاسمون اولا هادي شنو خصو يدار. كيف قلت لكم ديال مثلا هادي راه كديك لواحد لاكسيون. الا بدلت عاوتاني هنايا هاد لي زانفورماسيون اللي من بعد السيت انيسيال انا كونترولور غادي نعيط عليه. وهنا غادي نشوفو مثلا الا خدمنا بلي زانوتاسيون كيف قلت في الانستالاسيون ديال السيمفوني كاين دو تشيب، يا اما كدير ويب سايت سكيلوتون او لا سكيلوتون. الا درت ويب سايت سكيلوتون قالت لي زانوتاسيون كيكونوا انستاليين، السيرفيس لي زانوتاسيون كاين يعني ما نحتاجش نانستاليه. الا ما كانش خصني انا نانستاليه. يعني الا خدمت بالسكيلوتون ما خدمتش بالويب سايت سكيلوتون، اي سيرفيس بغيتو كنعيط عليه. الا بغيت انستالي مثلا لي زانوتاسيون زيدهم وكنت خدمت بالسكيلوتون باش انستالي السيمفوني كندير كومبوزر ريكواير انوتيشن. هذيك كتجيب لك لي زانوتاسيون. اون فوا كتانستالي هاد لا كوموند كتولي عندك في الفيشي config root annotation.yaml. كيكون عندك في البارتي كنترولور عندك تيب دانوتاسيون. تيب هو دانوتاسيون يعني يقدر يكون يامل ولا اكس ام ال ولا بي اش بي. كيقول لك ان التيب تاع تولي تخدم به هو لي زانوتاسيون. وفي الكيرنل يكون هو لي زانوتاسيون. من بعد نشرحوا شنو هو الكيرنل. أه. وهنا كيقول لك مثلا كيفاش كنعيطوا على من كنانستاليوها بهذه القضيه. كنديرو كومبوزر ريكواير انوتيشن. هذا الفيشي هذا كيدار اوتوماتيك ماشي انت اللي كتانستاليه. انت الحاجه الوحيده كتمشي كتانستاليه غير الانوتاسيون بكومبوزر ريكواير انوتيشن. هذه كتسد الراسه. ومن بعد كتمشي للكونترولور. مثلا نفترضوا هما دايرين هنايا واحد الكونترولور اللي سميتو بلوك كونترولور. وتمنوا كيكون عندك واحد هذا. اي فوا انت اصلا من كتانستالي الكونترولور بالكومبوزر كيكون هاد الابستراكت وهذه كتكون ساهيه اللي هي يوز سيمفوني كومبوننت روتين انوتيشن روت. وهذه سيمفوني باندل فريم ورك باندل كنترول ابستراكت. هاد ابستراكت تخليك تستعمل لي زاكسيون اللي ديجا كاينين في هاد الابستراكت كنترولور. وهاد الانوتيشن روت هذه كتسمح لك انك تستعمل لي زانوتاسيون وسط الكنترولور. من بعد ما كتانستالي وكيتزاد دوك لي دو بارتي كيولي عندك الحق تخدم به. من كيولي عندك الحق تخدم به كتمشي للكونترولور وكتقولي انا بغيت نخدم بلانوتاسيون. حيت يمكن في بارتي نخدم بالانوتاسيون في بارتي نخدم بالاغريغيمي. صافي. من كنجي هذه هي كيفاش هنا البارتي فين كنديكلاري الروت. كنجي كندير دولار ارباسك روت سلاش بلوك. سلاش بلوك يعني تكون بحال هكا. وهنا عندك السيت ديالك. وهنا النيم هذا باقي ما نستعملوش دابا. هذا النيم الدور ديالو هو في لارو ديريكسيون. مثلا من كنكليك على شي بوطون ولا شي حاجه ما كنخدمش بهاد البارتي. هذه البارتي كنخدم بها هنايا. اما في بعد غنولي نعيط عليه بالسميه بالبات. وهنايا هو لاكسيون يعني فوق من لاكسيون كندير لا نوتاسيون ديالي. السميه ديال لا نوتاسيون وها كيفاش غاد تكتب الفوق. هذه كيفاش كتكتب الفوق. وهذا الاسم ديالها اللي غادي نخدم به في الريديريكسيون. وهنا كيشرحوا هادشي اللي قلت لكم دابا. بالنسبه لا خدمت بالاغريغيميل في هذه الحاله كيكون عندي في البارتي كونفيغ كيكون عندي واحد الروت يامل. هنا كيكون ها هو هذا كيتسمى البلوك ليست اللي هو هذا هو النيم. ها هو هنا. ولكن ديما كنخدموا بوحده منهم. الا درت هذا ما نحتاجش ندير اليامل. يعني اما غنخدم بلي زانوتاسيون في هذا الاكسيون اما غنخدم بالاغريغيميل. ها النيم وها البات اللي هو اللي هذا. وها الكنترولور. الكنترولور اش كندير اب لان ديما الكنترولور كيكون عندي في اب او لا يقدر يكون عندي في شي باندل واحد اخر. ديما غيكون عندي اب كنترولور. يا ربي ديما عندنا اب كنترولور. وهنا عندنا بلوك كنترولور. هنا هاد السميه هذه هي سميه الكنترولور اللي انايا عندي فيه لاكسيون اللي بغيت.
مرة تقدر تكون بلوك، مرة تقدر تكون برودوي، تقدر تكون فون، تقدر تكون سورسين، على حساب. وهذه هي لاكسيون اللي انا بغيت، اللي هي هذه.